لا طيحتيها فيا ركابي. هي. آه؟ اه. كيفاش اه؟ الحمق هذا. لا اختي، من ناقص ما كنهضر بحال هكا المغرب كاع. مزيان، هادشي كله ناقص، والالتزامات اللي ملتزمين وناقص، ما كاينش ناقص. صافي تعصبت انا من قبيلة وانا كنبكي اصلا. Hi guys، كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي مزيان؟ j'espère que vous allez bien. المهم اليوم واحد الفيديو اللي boum، اللي عرفتي راه متحمسة ليه لواحد الدرجة ما يمكنش. اليوم واحد المقلب نديرو، تقولوا في راسكم لمن غنديرو؟ نديرو سيداتي سادتي، نديرو في ماما. غنعيط ليها دابا حيتاش عيطت ليا وما جاوبتهاش، بالعاني ما جاوبتهاش باش زعما نقول لها حقها، باش نبان زعما راه ما راشقاش ليا وما عجبنيش الحال وكذا. نقول لها حقا ما بقاش عاجبني الحال في كندا وانا بغيت نرجع في حالتي المغرب ومبقيتش مرتاحة وطلع لي في راسي القراية والخدمة، ونبدا نبكي ليها ونشوفوا la réaction ديالها. دابا هي عارفاني انا عاجبني الحال هنايا ومرتاحه وكلشي هو هذاك. غنقول لها جاتني dépression وانا ما عجبنيش الحال وهادي وهادي وهادي. يلا دابا غادي نعيط ليها ونشوفوا شنو غادي تكون. نعيط لها appel normal، ما نعيطش لها appel vidéo. يا ربي تجاوب. نبكي ليها. هادي جاوبينا جاوبينا. الو. الو، ça va؟ لاباس؟ ما شوية وصافي. ما ما بيتينا؟ في الدار، بس عرفتي من الليل. علاش قلتي شويه ما ما رشقاش ليا، ما عجبنيش. علاش؟ شنو ما غالك؟ جالسة هكا بوحديتي، ما عجبنيش الحال، قنات. خلعتيني الفيديو، قلتي غير عليا من الخدمه. آه لا لا، ايه قلت وصافي. اه بصح ولا طيحتيها فيا ركابي؟ وهي صراحة اه. كيفاش اه؟ ما عرفتش، ديك ال gérante قالت لي ما بقيناش محتاجين ليك وكذا وما تبقايش خدامه معانا. وعلاش؟ ما عرفتش، ما قالتش لي شي سبب. عملتي؟ ما عملت شي حاجه، ما عصبتني وصافي دابا. جاوبني. ما درت شي حاجة ماما، ما قالتش لي كاع السبب. ايوا زعما شنو عملتي اللي ماشي هو؟ ما عملت شي حاجه، ما درت والو. هي اللي سقسيتي على الشهر رمضان؟ اه، هي اللي سولت على الشهر تاع رمضان واش غنخدم ولا ما ياك؟ نخدمش. شي علاش؟ المهم دابا انتي ناري، دابا بقيت بلا خدمه، تفو، كي غادي ندير؟ ايوا انتي عملتيها لراسك. وياه. ما تسقسيهاش، تجي تسقسيها تيوصل بعدا الوقت. وهي براسها مسلمه، هي براسها تكون زعما قلت زعما لا لا. غتفهم. لا لا. هي الحال. ايوا دابا قلب على حوايج اخرين صافي، غير نقول لك راه الخدمة ماشي سهلة باش تهضر. وياه صراحه. شد تسقسيها على رمضان، جاب رمضان ما جا وكتعمل خدمتها. لا ماما، ولكن ما واش كتعاملش ما مشيتيش مزيان، ما في الوقت؟ كتعاملش مزيان. آه، مشيتيش في الوقت؟ لا لا، كنمشي في الوقت. راه بقى فيا الحال حتى قبيلة وانا كنبكي، عرفتي تفو تعصبت وجالسه داكشي. وجالسه إيوا النهار صافي. كامل هكا بوحدي، الملل ما كاين ما يدار. قلب على خدامي اخرين صافي. الفقصه والله الا قلب على تفقصت. حوايج اخرين وصافي. تفقصت، يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ما تعرفش خافيك، ما درتيش خاطر في هذا وما قلت في الاخر، قلت لي من عيطت لك جاوبتي. آه، كنت جالسة كناكل وجدت عاد الماكلة وداك الشيء. نكمل عاد ولا في رمضان هذا. انا قلت لها زعما غير واش تعطيني واحد 5 minutes ولا 10 minutes de pause. ما قلتش ليها انا ساعة ولا ساعتين، غير واحد 5 minutes. لا، ما حتى هذاك شنو هذاك، واخا حاول خاصك تقولي اصلا. تقوليش شي وقت. عرفتي واحد الحاجه؟ ربي والحب. ماما. ديك الساعة تغايش. ماما، كنت نقول لك واحد الحاجه. اه شنو؟ نعم. مقلب. مقلب. مقلب مقلب، ما كاين حتى شي حاجة من لا، ما هادشي. تقوليش مقلب. والله الا مقلب، ما كاين حتى شي حاجه، والله الا باغا خدامه، غير بغيت ندير لك مقلب. وغير مقلب. هادشي كامل مقلب. وراك راه هادشي راه كنسجلو اصلا، هادشي راه يدوز في يوتيوب. يدوز هادشي كامل في يوتيوب، راه غير كنضحك، هادشي كامل غا ضحك، راه دزتي معنا في يوتيوب caméra cachée. لا لا، ما تقولش هاد الهضرة هادي. كنضحكوا ماما. pas vrai، لا ولا. اقسم بالله عاد. صح. والله تي تشوفي الفيديو محطوط في يوتيوب بحال هكا. انت بنتي وراه كنمثل، وراه كنعرف نمثل عباد الله، راه كنمثل والله ما بصح. صح. والله ما. بصح انا ندير لك، ها انا ندير لك كاع. ها انت، بلاتي، صبري ندور لك الكاميرا. ها انت، ها انت، شتي؟ قطعات قطعات. نعاود نعيط لها، شي ما كتجاوبش. قلت لها مقلب وما تيقاتش، كتحب لها. دابا هي الخدمة عندها هي كلشي. شوفوا يا ربي تعاود تجاوبني، تخلينيش بحال هكا. صافي تعصبات، ما بقاتش كاع كتجاوب. عرفتي انا كنعرف نمثل. الو. صافي معايا نيشان ولا؟ والله الا غير كتفلى، راه غير كتفلى، اقسم بالله ما كاين شي حاجه. ها ندور لك، والله الا كنضحك. ها انت، ها انت، دوري الكاميرا تشوفي. راه والله الا كنصور هادشي، شفتي؟ ودابا كيسحب لك، ها انت راه كنصور. ها دابا كيسحب لك كنتفلى، كندير فيديو مقلب. درت لك مقلب عباد الله، والله الا باقي خدامه، اقسم بالله. شتي راه من ديما استغلت الفرصه. شتي ديما كنت كنقول لك ندير لك المقالب، وانا درت لك المقالب. تيقتي ياك؟ سحب لك بصح؟ اه تيق، اه تيق. قولي كلمة اصدقاء ديالي. لا، هاد المقالب بحال هكذا ما مزيانينش الامهات. لا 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 لا، المقالب السلبية ما مزيانينش الامهات. الاصدقاء ديالك والصديقات ديالك ما يبقاوش يتيقوا 100%. لا لا ماما، ويلي ويلي، انت بغيتي ديري ليا العديان؟ ويلي ويلي، مالي انا كنكذب على الناس؟ مقلب عادي. دابا قولي شي حاجة زوينة لصحاباتي، الاصدقاء ديالي. يتهلاو في ريوسهم ويخدموا على المستقبل ديالهم. الصديقات والصديقات ديالك اللي قدك في l'âge ديالك، المستقبل ديالهم يكونوا مستقبلهم. صافي. هادشي اللي غنقول لهم. صافي، سمعتو؟ هي قالت لكم ماما الكلمة العظيمه. يلا شوية نعاود نعيط لك، دقيقة دقيقة نعاود نعيط لك. ايوا هذا هو المقلب. هادشي راه اول مرة ندير مقلب في ماما. ماما راه تيقات، راه يسحب ليها راه بصح. راه انا كنت بغيت نقول زعما حقا راه بغيت نرجع للمغرب وهادي، ولكن هي درت عنوان ديال واحد الفيديو درت فيه جراو عليا من الخدمة بالضحك، فهمتيني؟ غا هكا. ايوا هي تيقات، هاتي ناري راه ما يمكنش. مع هي قالت لي زعما شافت داك العنوان صافي، قلت لها راه حقا راه جراو عليا بصح وكذا. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. j'espère الفيديو تكون عجباتكم. من عجباتكم ديروا بزاف ديال les likes وتابوناو، و الا بغيتو شي prank في شي حد اخر قولوها ليا، قولوا لي واش ندير prank في صحاباتي، في زينب ولا في سلمى، صحاباتي ديال هنا ديال كندا. المهم قولوا لي شنو ندير، عطوني افكار شريره، عطوني شي افكار اللي boum، شي حاجة مفرقعه نحطها في يوتيوب. ونخليكم، السلام عليكم، bye bye.